باع تقديميات العيد، باعوا لي جمال الموديل الذهبي، بس باعوا لي الجمال. طلاء ثابت ما يروح. والعرض اليوم بيش؟ ب 18,000. جبت لكم بنكه حلوة على السيارة باي مكان، موديلها حلو. شوف الدفع مالتها كلش قوي، خليت لكم هاي على ما يبين دفعها. طبعا هاي تشتغل على ال USB، تقدر باي مكان تشغلها، بصف الحاسبه، على السياره، بكل مكان. سعرها حلو 3000 دينار، 3000 دينار، وثلاث سرعات بيها. باعوا لي هاي السرعة الثانية وهاي السرعة الثالثه. باع السرعة الثالثة شقد قويه. توفر مرة ثانية set الكيك. شوفوا لي يجي القطعة الكبيرة مال الكيك، يجي القطع الصغار مال تقديم مال الكيك. set متكامل ويا القاعدة مالته ويا مال الكيك 15. هنا عندكم موديل ثاني هيك يجي ويا مال الكيك ست قطع. هذا الموديل العالي، هذا الموديل الانصى همينه. هذا الموديل سعره 15، 15، 15. شوفوا لنا موديلات الورد الحلوه، واليوم السندانه double والعروض ب 10,000 دينار. شوفوا لنا موديلات الورد الحلوه، الورد الابيض والارتفاع 150، وبيش سعرها اليوم؟ 20,000، 20,000 العروض. شوفوا لنا الموديلات الحلوة والخضار ال double، بيش العروض اليوم؟ ب 15,000. شوفوا لنا موديلات الخضار والموديلات الحلوة وقطعتين 25. عليكم السلام. باعوا لنا جمال الجنب، باعوا لنا اليدات، تعال تقرب لي. باع اليدات جلد، شيء مرتب، خامة تخبل. باعوا لي الزناجير كلها ذهبيه، فتحتين يجي بيها، واحدة، اثنين، ثلاثه، ثلاث فتحات تقدر تسحب الغراض. باعوا لي الخامة مال اللايلون ثخينه كلش. السيم مالته، تعال صور لي داخل السيم مالته، من الثخين مو الاعتيادي. ميز المطبخ طبعا. شوفوا لنا الجنط مال خزن، مال ملابس، مال اطفال، كل شيء تريد. سحابه، شيء مرتب. وبيش العروض اليوم؟ 1000 بس. شوفوا لي الجنط مال السفرات، مال طلعات، هاي تحافظ على الاكل، حافظه للحراره. هاي 6000، هاي 7000. بعد انتظروا، هذين الموديلات هم حافظه للحرارة 3000 دينار. هاي ال double مال التوصيل مال طلبات 12,000. بعد انتظروا، هاي القياس 3000 دينار، هاي القياس هم 3000 الكبيرة هاي هي وجدرها. هاي الكل الكبيرة double هم 3000 دينار. خل افتح لكم واحده، تعالوا افهمكم شنو حافظه للحراره. كلهن هيك الداخل مالتهن حافظ للحراره. شوفوا لي وبيش الاسعار؟ كلها بلاش. توفرت وجبة من ميز المطبخ. طبعا هذا ميز للمطبخ حديد يجي فيه، باعوا لي X من ورا على مود لا تصير فيه حركه. خشبه كله من الثخين، درجه اولى، 40,000 بس سعره. شوفوا لي الرف مال المطبخ، يجي رفين فوق للبهارات، للشكردانات، مكان مال تعليق مال كوابه، مجار، رفين للاوكلات، تقدرون تصفون براحتكم. سعره 75,000. شوفوا لنا سلات مال حمام، مال خاوليات، مال شامبوات، كل شيء تقدرون تستخدموها. قماش طبعا تجي، والحلو تتصفط شو ما تقدر تصفطها. وبيش العروض اليوم؟ قطعه 500 دينار. كلكم شفتوا اعلان مال السيم مال المواعين جديد. طبعا هذا ابد ما ياذي الايد، موديله حلو كلش. شفتوا نزلنا اعلانات صينيه، واليوم انا منزل لكم اياه. ليش نزلنا القطعة 500 دينار؟ عرض اليوم بيش؟ اربع قطع ب1000، اربع قطع ب1000. جبت لكم اليوم جنط مال ايش؟ مال ملابس تصير بصف الغساله. الحلو بيها شو وقت ما تريد تطبقها وتضمها، بيها حبل تنشد، طبقها وتضمها شو وقت ما تريد تستخدم. موديلها حلو، كلها تيجي spring. هاي اصلا يجي قبق وياها. شوفوا لي الترتيب، وتطبق وتضم. باعوا لي بالضم بين بطلهم، طبق وتضم. هذه بيش القطعة؟ ب 3000 دينار. هذه 4000. شوفوا لي حتى قبق بيها. هذه هم كذلك مال اطفال، باعوا لي الجمال، وب 3000 دينار. شوفوا لي طبق وضم، لا تاخذ مساحة ولا اي شيء. شوفوا لي هذا الحبل مالتها على مشدة تبقى ايش مشدوده، شو وقت ما ردت تفتحها وتستخدمها. وب 3000 العروض اليوم. وايد تسال على التقاسيم مال البناطير مال الملابس. طبعا هاي مال الملابس حجمها كبير. بيش هاي سعرها؟ 3000، قطعتين بخمسه. اما القبق، جبت لكم بيها قبق غلاف ويتغلفن على مود لا يتوسخن. بيش؟ ب 4000. سوي لكم اياها ب 3000 ولا تزعلون. بالحجم الكبير بيش؟ ب 4000. تعالوا خل اشوفكم الجلط مال الخزن الحلو. شوفوا لي القياسات كلها متوفره. اول وحده مال اكسسوارات داخل الكنتور بيش؟ ب 3000. ثلاث موديلين ذني بيش؟ 4000. طبعا بينا هواي موديلات بعد. شوفوا لي هذا تجي فتحتين جانبيه، الخامة درجه اولى، 5000. شوفوا لي هاي 6، خلي تولد 6، 5000 سويناها. هذا الحجم الكبير 8000. شوفوا لنا موديلات الورد الحلوه، باعوا لنا الجمال. ليش عروض اليوم؟ 7000 دينار. الرف steel لل oven، شغلات مال المطبخ، اي شيء فوق ال counter تخليه موديله حلو، steel قوي، ما تصدقون قوي مو؟ باعوا شلون يستحمل الثقل، اي شيء عندكم خلوا عليه لا تخافون. باعوا لي وبيش السعر مالته؟ باعوا لي السعر بيش كان؟ 25000. بيش عرض اليوم؟ ب 15. وفرت وجبة جديدة تعلاقه الحديد قياسين تجي مال اطفال ومال كبار. بيش العروض اليوم؟ ب 3000، 6000. شوفوا لنا الطابوريات الحلوه، باعوا لنا موديلات وايد توفرت. هاي الجواريب تلبس الحذاء، المكان مال خزن تخزن فيها براحتك وقويه تستحمل اي ثقل. عندكم هذا الموديل على 8، هذا الموديل على 7، هذا الموديل قذيفه يجي وياه جيب للخزن 10. قذيفه نوعيات قذيفه خاصة ليش؟ خمس قطع بلد. عندكم الحديد شيء مرتب، خمس قطع بلد. تعالي شيء مرتب بلاستيك شيء درجه اولى. باعوا لي شلون شكلهن بيش؟ 10 قطع بلد. شوفوا لنا الجنط مال خزن الدبل، باعوا لنا الحجم، خليني انزل لكم اياها لان بالقوة عشان باعوا لي الحجم ايش كبراته. بيش العروض اليوم؟ ب 2000 دينار. شوفوا لي هذا الموديل بيش؟ ب 1000 دينار. شوفوا لنا الطابوريه، باعوا لنا الحجم شي double، اي وزن تستحمل، الخزن مالتها حيل كبير، وعرضها بيش اليوم؟ ب 12000 صارت، ب 12000. شوفوا لنا الجنط مال خزن اليوم، باعوا ترتيبها. طبعا اول شيء هذه هي الدات تنشال واحدة واحده، شوفوا تقدر تخليها هنا من تريد تسحبها مثل المجر، بس باعوا لي الحجم مالتها شكبراتها، كلش موديله حلو، تقدر تصفط 4 5 10 واحدة فوق الثانيه، ترتيبهن حلو. بيش سعرها؟ 5000 دينار. شوفوا لي اليوم الجنطه مال الاطفال، بس جنطه فد شي، باعوا لي الخامة مالتها كابوي، شي مرتب، رسمها حلو، حجمها كبير، خامتها كلش قوية. شوفها احنا تارسيها غراض وابد قوية كلش. وبيش السعر مالتها؟ 4000 كانت، اليوم عرض مالتها ب 3000 دينار صارت. شوفوا لنا الجنط مال خزن، طبعا هاي كلها بيها seam، بيها فتحه همينه، خامتها شي درجه اولى. عندكم هاي تجي بالطول مستطيله، باعوا لي بيش سعرها 5000 دينار. هواي عندي موديلات خل اشرح لكم عليها. عندكم هاي تصير جوا الكنتور او باي مكان ناصي، جوا عفوا الجربايه مو الكنتور. شوفوا لي حجمها كلش كبير بس تصير ناصية، هم سعرها 5000 دينار. عندكم هذه كانت 6، حاليا سعرها 5. عندكم هاي تجي فتحتين من الداخل، كلش خامتها قوية ولايلونها قوي، سعرها 5000. عندكم ذني تجي بدون فتحات بدون لايلون، كانت 4 صارت ب 3000. عندكم ذني ام اللايلون ام الوجه 4000 دينار. هاي الموديلات كلها 4، شوفون الموديلات هذني كلهن 4 بس خامة كلش قوية مالتهن. عندكم هذني على 3000 ام القبغ، الاكبر 4000، الاكبر 5000. شوفوا لي الجنطه الحلوه، طبعا هذا تصير داخل الكنتور، تصفط فوقها غراض، تقدر تصفط كم قطعه واحدة فوق اللخ. تعالي هنا شوف لي تجي قطعه واحدة عندي، وتجي عندي مقسمة. وين المقسمه؟ عندي هاي القطعة تجي مقسمة، المقسمه ب 2500، وهاي من القبغ ب3. شوفون اليوم العروض على الجنط الحلوة. طبعا اول شيء جنطه يجي وياها القبغ مالتها، حجمها كبير كلش للخزن ويا القبغ، شكلها حلو. شوفوا لي بيش سعرها كان، وين السعر هذا؟ 5000 دينار. بيش عروض اليوم؟ ب 3000 صارت، ب 3000 دينار. شوفوا لنا الجنط الحلوة. طبعا هاي وين تصير؟ تصير داخل الكنتور، شو كنت ما تريد تجرها، بيها seam ما تنزل، هذا ال seam مالتها بالداخل. بيش سعرها؟ 3000. جبت لكم القياس.